السلام عليكم متتبعاتي الوفيات، مرحبا بكم من جديد في قناتكم وصفات ماما فاطمه. كنتمنى تكونوا ان شاء الله بالف خير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه سهله ماهله كلشي متوفر في البيوت، ديال ميني باغيت معمر بالاجبان. هاد ميني باغيت كيجي روعه، كيجي هشيش ورطب، كيجي غزال، ما غاديش تخزولي من فمكم الى صوبتيه. غادي يعجبكم ان شاء الله من اول تجربه. لكن قبل ما ندوزو المقادير ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. المقادير ديال هاد الميني باغيت كنحتاجو فيه هنا بيضه كامله وابيض بيضه، هذا اصفر بيضه خليته للدهن. عندنا 4 كاس ديال الزيت، يعني 3 معالق ديال الزيت كبار. عندنا كاس ونص ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال ياغورت مسوس، ها هو دانا مسوس. عندنا 2 معالق كبار ديال السنيده، معلقه كبيره ديال خميره الخبز، قبيصه الملحه. عندنا 50 غرام ديال الزبده بوماد، نديروها نوريكم فين غنديرها. عندي هنايا زلافه مخلطه ما بين الجبن الشيدر والموتزاريلا، واللي بغى يدير الحمار، اللي بغى يدير اي حاجه الاجبان. المهم هاد الميني باغيت معمر بالاجبان كيجي روعه، كيجي هشيش، ما نعيا نوصف لكم في البدايه ديالو ما غاديش تصدقوني. هنا بالنسبه للطحين عندنا 400 غرام ديال الفرص، وعندنا 100 غرام ديال الفينو، يعني 400 ديال الفرص، 100 غرام ديال الفينو. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نرطب هاد الخميره، غادي نرطبها في هاد شويه ديال الحليب، نص كاس الحليب. بسم الله. خليو هاد الخميره هكا تذوب شويه، وغادي نجيو للطحين ديالنا. الطحين ديالنا نخلطو هاد الفينو مع الفرص بهذا الشكل هذا باش نشكل لكم باش تشوفوني. ها هو اول شيء سمحوا لي، اول شيء غادي نخلط الفينو مع الفرص، كنديرو بحال شي حفيره هكا في الوسط. غادي نديرو بيضه كامله مع ابيض بيضه، غادي نضيفو هاد الزيت، 4 كاس ديال الزيت. غادي نضيفو السنيده، غادي نضيفو ياغورت مسوس، وغادي نضيفو هنا على جنب هاد القبيصه ديال الملحه، يعني نص معلقه صغيره ديال الملحه. وغادي نبدا نخلط هادشي هذا. بسم الله. من بعد غادي نضيف هاد الخميره اللي هي تفاعلات مع هاد الحليب، وغادي نبداو نجمعوها بهاد الحليب. الحليب يكون دافي ما يكونش بارد من الثلاجه، دفيوه شويه باش يخمروا لكم هاد. انا ما يتخلطوا العناصر، وغادي نكمل الخليط بيديا. داك الحليب كنضيفوه كامل، علاش؟ لان السر ديال هاد الميني باغيت خصو يكون خفيف على هاد الشكل هذا. ما كندلكوه ما والو، غير كنخلطوا هاد العناصر على هاد الشكل هذا.
في هذه المرحله هذه غادي نضيفوا الزبده ديالنا قطع على هذا الشكل هذا، ونحاولوا ندخلوها في هذه العجينه. ما تخافوش من هذه الخفه ديال هذا الخليط، حتى راه نخليوه يخمر، وحنا عندنا الغرض به يكون خفيف. هذا هو السر ديال هذه العجينه هذه ديال هذا الميني باغيت. بعد ما خلطته غندهنو بشويه الزيت ونغطيه ونخليه حتى يضاعف الحجم ديالو ان شاء الله، ونتلاقى معكم. ندهن الاناء بشويه ديال الزيت، وغندير هذا الخليط هذا هنا، ندهنو بشويه ديال الزيت هكا. وغادي نغطيه نخليه حتى يختمر ويضاعف الحجم ديالو ان شاء الله، ونتلاقى معكم. رجعت لكم بعد ما خمرات العجينه ديالنا وضاعف الحجم ديالها على هذا الشكل هذا. هاد الصفر ديال البيض درت له معلقه الحليب، شويه زيت باش غادي نطلق بقات العجينه. هانتوما كتشوفوها من بعد ما خمرات وضاعف الحجم ديالها مزيان، جات على الشكل هذا. انا غادي نزول منها هاد الهواء هذا، هانتوما كتكون خمره مزيان. انا غادي نشكل منها كويرات يكونوا متقادين نفس الحجم، ونتلاقى معكم. بعد ما قسمتهم انا رجعت لكم كلهم درت فيهم 80 غرام باش يجيوني قياس واحد. دابا غادي نبدا نشكل ميني باغيت. عندنا هاد البليصه بشويه ديال الزيت، وكناخذ اول وحده كنبسطها هكا، وكندير فيها كميه ديال الاجبان. ديروا اي جبن عندكم كتحبوه ديروه. كنشدها المره الاولى على هذا الشكل، وعاد كنشدها هكا، يعني كنحاولوا نقرصوا هاد الجناب هادو، ها هما قرصوا مزيان باش ما يتحلوش منين يكونوا كيطيبوا. قرصوا مزيان، هذا هو الاهم فيهم، هما هكا وكيجيو على هذا الشكل هذا. وكنحطوهم في اللاطه. نخام شويه ديال الزيت، غير شويه ماشي بزاف، كنحاول نبسطوهم على هذا الشكل هذا. وكندير كميه ديال الاجبان، كنطوي على هذا الشكل هذا، وعاوتاني كنقبض ونغطي هذا الشكل هذا، وكنقرص مزيان باش كتقرص العجينه. حاولوا تزولوا الجبن على برا، قرصوا مزيان هكا. صدقوني هاد الميني باغيت كيجي روعه عشي مولاي براد ديال اتاي، ولا تعطيوهم سندويتشات وليداتكم بالنسبه للمدرسه، ولا حتى الازواج ديالكم بالنسبه للعمل. علاش لا، كيجيو غزلان. ديروا الكميه اللي بغيتيو ديال الجبن. نشد هكا وعاد نعاود نقبض هكا، وكنحاول نغلق على هذا الشكل هذا. قرصوا مزيان العجينه مع بديات هكا، ها هو
ونحط في اللاطه ديال الفران. داك المقياس ديال العجين 500 غرام، عطاني هذا القياس هذا. دابا من بعد ما كملتهم كلهم غادي ندهنهم بهذا اصفر البيض مع معلقه د الحليب، غادي ندهنهم وغادي ندخلهم للفران. هنا عندي اصفر بيضه خلطته مع معلقه ديال الحليب، غادي ندهنهم وندخلهم للفران. الفران يكون سخون من قبل. ملي كندخلوا ليه الميني باكيت كنقصوا شويه العافيه. بالنسبه كنهضر على الفران ديال الغاز. وبالنسبه اللي عنده الفران ديال الضوء مساله باينه، كيطيبوا من الفوق ومن التحت. اما هذا غادي نطلعهم من الفران، غادي نحطهم في الفران في الجهه الفوقانيه، النار من التحت حتى كيطيبوا مزيان. بدا يحمروا من الجناب، عاد كنهبطوهم لتحت ما كياخذوش مده طويله. مده الطهي ديالهم ما كتعداش فيه 25 دقيقه، كيكون على نار متوسطه كيكونوا طابوا. بسم الله. دابا غادي ندهنهم وغادي ندخلهم للفران. زينوهم باش ما بغيتيو، البافو ولا بالزنجلان، ولا ديروا لهم هذا اللوز ايفيلي ولا لوز كونكاسي اللي بغيتي، ولا عنده شي حاجه متوفره في الدار يزين بها. التزيين كيبقى اختياري. غادي نزيدهم باش الشفراحات هي مازال جديده، تنشرطهم شويه من هنا. اللي بغى يدير جوج ديال الشريطات، اللي بغى يدير وحيده، اللي بغى يدير جوج ثلاثه. انا درت لهم جوج. حبيباتي هادو هما لي ميني باكيت ديالنا. من بعد ما خرجوا من الفران كيكون هذا هو الشكل ديالهم. تيجيو مذهبين، تيجيو روعه، تيجيو خفاف وهشاش. يعني نعيا نوصف لكم ونشكركم فيهم. غنحل معكم وحده باش تشوفوهم كيفاش كيجيو الاشكال. بسم الله. هانتوما كيفاش كيجيو مهويين ومقطعين. صدقوني اذا جربتوهم ما غاديش تندموا عليهم، كيجيو روعه روعه روعه. حبيباتي ما تنساوش تشتركوا في القناه، وإلى فيديو قادم بحول الله.